رمضان. بعض الناس ينوع في الأكلات إذا جاء شهر رمضان، ولكن لا ينبغي أن يكون هناك تكلف، وخاصة أن بعض النساء من الظهر حتى المغرب وهي في المطبخ، فهذا نوع من التكلف أيضا. ولكن الذي ينبغي هو ما هو معتاد، يعني خلال السنة يكون الإعداد الطعام ويكون الأكل أيضا بقدر الحاجة، ولا يكون هناك الأعداد الكثيرة من الأطباق ويبدأ الناس يتكلف. المقصود أن المسلم يستشعر بأهمية هذا الشهر وأيضا الصيام. بعض الناس يملأ معدته بالأكل سواء عند الإفطار وعند السحور مبالغة، ويقول والله الحمد ما نحس بالصيام، وهو طول النهار نائم أيضا. شيء طبيعي أن تحس بالصيام. بعض النساء تسرف فيما يتعلق بالأكل، تسرف إسرافا كثيرا، فلذلك نقول أن على المرأة أيضا أن تقتصد فيما يتعلق بإعداد الطعام، ولا تأخذ وقتا طويلا وترتب وضعها بحيث لا تكون طوال الوقت في المطبخ وتشغل نفسها. وأيضا إذا كانت في المطبخ لا شك أن عليها أن تستغل هذا الوقت إما بسماع القرآن، أو إذا كانت تحفظ القرآن أن تقرأ وتراجع لنفسها. فالمقصود أنها تستغل الوقت أيضا، وهي أيضا في ما يتعلق بإعداد الطعام. نعم.